الحكومة تؤجل الحوار حول إصلاح التقاعد. ما يزال ملف إصلاح أنظمة التقاعد يراوح مكانه بعدما تقرر مجددا تأجيل الاجتماع الذي كان مقررا عقده الأسبوع الماضي بين الحكومة والمركزيات النقابية بدعوة من وزيرة الاقتصاد والمالية نادية فتاح. وأكد قيادي نقابي في تصريح إعلامي أن النقابات أبلغت بقرار التأجيل على أن تتم دعوتها لاحقا بمجرد تحديد تاريخ جديد للجلسة.